شو شبك؟ ضايقت على تليفونك؟ هلا كيف رح تتصل بصديقك سوهام؟ استسلمت. بكير لسه، لسه في عندك مهمة، وبعدها أنت بتقدر تستسلم وبترتاح وبتريح. وقع هالورقة. ما سمعت شو قال لك؟ جيبوا روهان وبانكوري ووقتها بوقع. وإذا أذيتوني ما فيكن تخلوني وقع الورقة. جيبون لهون فوراً. وقع لشوف. جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجانا وبجودة عالية.